مساء الخير. وانسى الهم ينساك وعيش اللحظة، والحياة حلوة بكل ما فيها. بكينا ضحكنا، الحياة مستمرة بكل ما فيها. والنهاردة هتكلم معاكم الحلقة التانية عن مرات الابن المتمردة العصبية اللي صوتها عالي، اللي ألفاظها مش حلوة، الأنانية. البنت دي فيها كل الصفات دي، تخيلوا. وده طبع يا جماعة، وزائد حتة من السلوك أهلها ما ظبطوهوش وهي صغيرة، ما لفتوش انتباهها للحاجات دي. فخلوا بالكم من ولادكم، اقعدوا معاهم أكبر فترة ممكنة. أي حاجة سلوك مش عاجبك قوميه، افضلي وراها لحد ما تتظبط. ما تسيبوش الدنيا كده سداح مداح وسايبين ولادكم وتقولوا ده طبع. الطبع ده بيبقى بتقوميه من وهي صغيرة. نرجع بقى لكلامنا ان ازاي الحما تتغلب او تتعامل مع البنت دي. انا مش هقول لها غيريها، هي مش هتتغير اطلاقا مطلقا، لكن هقول للحما ازاي انتي كسيدة ذكية تفكري بعقلك اتعامل مع البنت دي بطريقة ما افقدش وقاري ولا هبتي كأم ابنها ولا أم أحفادها. الحكاية وما فيها زي ما قلنا، أهم حاجة عندي اللي هي تحافظي على وقارك وصحتك وسلامتك النفسية وهدوءك التام. اتكلمنا في الحلقة اللي فاتت عن شوية حاجات والفيديو موجود، ممكن تراجعوا ليه. النهاردة هقولك بقى، أولا ما تنسيش أبدا وتحطي في دماغك إن دي أم أحفادك، ولذلك يجب إنك أنت تحسني علاقتك معاها تماما علشان علاقتك بأحفادك تبقى كويسة. هتقولي لي طب أعمل إيه؟ أروح فين؟ أجي منين؟ ما هي كده. لا، انتي تحسني علاقتك معاها ويبقى في شوية مودة صغيرين بخصوص النقطة دي اللي هي أحفادك، وتحسني علاقتك بأحفادك على قد ما تقدري. اتصالات، زيارات خاطفة، ما تطوليش في القعدة، تجيب لهم هدايا بما انها بتبقى بعداهم عنك. وحذاري انك انتي تتكلمي بطريقة وحشة قدام أحفادك عن أمهم. اتفقنا؟ الكلام ده مهم جدا يا جماعة، وشغلي مخك. حاجة التانية والمهمة جدا انك انتي ما تنسيش ان هي زوجة ابنك. يعني ايه زوجة ابنك؟ يعني مش كل شوية تشتكي لابنك عنها وتفضلي تسمعيه في كلام وتسمي بدنه. الراجل هيزهق منك مع الوقت، هو حافظها وفاهمها ومفيش في ايده حيلة، خلاص ام ولاده وعايشين وهو بيعرف يتعامل معاها في بيتهم. فانتي كمان ما تزوديش عليه الموضوع بانه ما يكونش عارف يراضيكي. الحاجة التانية انك انتي تحترمي نفسك معاها. يعني ايه تحترمي نفسك؟ يعني انتي هي لسانها طويل، هي بذيئة اللسان، بتعلي صوتها، بتكلمك بطريقة مش كويسة قدام الناس، ما ترديش عليها بالمثل ويبقى صوتك اعلى من صوتها. دي تسيبي القعدة وتقومي، ما تحاوليش تتواجدي في المكان اللي هي فيه. اعتذري بأي طريقة عن تواجد عائلي هتكون هي موجودة فيه من غير ما تقولي الأسباب، لأنك لو انت اتعاملتي معاه بنفس طريقتها
يبقى انت بقيتي زيها، وانت مش زيها. فين وقارك؟ فين هدوءك؟ فين سلامتك النفسية؟ تمام؟ هفترض من ضمن الحاجات اللي هي الشخصيات دي بتحب تعملها دايما وتضايق اللي قدامها، خصوصا انتي، جت اتفقت معاكي او انتي اتفقتي معاها، قلت لها حبيبتي انا عاوزة الولاد يقضوا معايا ويك اند، وقالت لك طب اوكي هجيبهم لك بكرة الساعة الفلانية، فانتي على هذا الاساس رتبتي امورك وطبختي ووضبتي وجهزت لهم هدايا وي وي وي، وجت في الميعاد اللي انت مفضيه نفسك فيه ما جاتش وما جابتش الولاد، فات اليوم ولا كأن حاجه حصلت، ولا تطلبي انتوا فين الولاد، انت اتاخرتي، ولا كأن اجنور، تجاهلي تماما. فوتي يوم وتعالي تاني يوم وتالت يوم. اطلبي ابنك، مش تطلبيها هي. تقولي له الحوار ده ايه يا حبيبي، هي انتوا انا كنت متفقه مع فلانه مراتك انها تجيب الولاد يقضوا معايا الويك اند، لكن ما جوش. خير يا حبيبي، في ايه؟ ولا اتكلمت ولا قلت حاجه. هو فاهم الحوار وفاهم الشخصيه، هيضطر يرد عليكي بدبلوماسيه. ممكن قوي يقولك ليه يا ماما ده هي ما كلمتكيش وقالت لك؟ هتقولي له لا. يقوم يقولك ده انا كنت فاكر ان هي كلمتك ولذلك انا ما كلمتكيش، معلش يا ماما سوري حصل سوء تفاهم، ولا كأن حاجه حصلت خالص. الحاجة اللي عاوزاكي تعرفيها كمان حاجة مهمة جدا، انك انتي البنت دي اعتبريها ان هي عندها كلاكيع وعقد نفسية، مثلا ما عندهاش ثقة في نفسها، اهلها مش مدلعينها، بتقعد في وسط الناس بتحس ان هي اقل منهم، بتقعد في وسطكم حاسة ان هي مش منتمية ليكم. انتي بقى كست عاقلة واعية هتفهمي النقطة دي وتحاولي بقدر الإمكان تقربيها منكم. ما عندهاش ثقة، لابسة فستان، عاملة ميك اب، عاملة شعرها، جايالك متشيكة، الله ايه الحلاوة دي، الشياكة دي النهاردة. لا انت حلوة على طول، بس النهاردة حلوة بزيادة. أكيد هتنبسط مرة في مرة الموضوع هيبقى ريلاكس خالص من ناحيتها بالنسبة لها. حاجة التانية والمهمة، لازم انتي تفهمي ان مفيش شخصيتين زي بعض، بيبقى ساعات بعض الشخصيات مفيش كيمياء بينهم. قدري ان هي مفيش كيمياء بينك وبينها، وعلى هذا الاساس تجاهلي كل حاجة ولا كأنها موجودة. طبعا انا كلامي ده انا بجيب من الاخر. يعني ايه؟ يعني انت هتكوني مريتي بحاجات واحترتي واتضايقتي وتعصبتي، حاولي تحافظي على هدوءك ووقارك. دي اهم حاجة عندي، هدوءك ووقارك. انت في سن وفي وضع لا يسمح ليكي بانك تاخدي وتدي مع عيلة من دور ولادك. حاجة مهمة جدا واخيرة، اللي هي غلبتي معاها واحترتي معاها وانتي كويسة وبتعملي كل حاجة. طب تعملي ايه بقى؟ انا اقولك تعملي ايه. تبتدي معاها من الصفر. ازاي بقى الكلام ده؟ معنيته ايه يا مدام منى؟ معنيته ان كل مرة تقابليها وتجيلك كأنك بتشوفيها لأول مرة، ناسية كل أفعالها، أو بمعنى أصح ولا في دماغك. تعمل اللي تعمله، عملت اللي عملته، بس كل مرة تقابليها أهلا، ازيك يا حبيبتي، ازيك يا روحي، تعالي اقعدي، ده أنا بعمل كذا كذا كذا. بس
افرضي في حته كمان مهمه جدا، انت قاعده معاها في حته وجات قالت لك على فكره يا طنط صينيه المسقعه اللي انت كنت عاملاها امبارح كانت وحشه قوي، ما كان ملحها زياده. طب انت هتعملي ايه في الموقف ده؟ هتقولي لها معلش يا حبيبتي اكيد في حاجه غلطت مني، المره الجايه هبقى اقول لك قولي لي فيها ايه وانا اظبطها. على فكره يا طنط فستانك ده مش مناسب ليك. ليه يا روحي؟ طب المره الجايه ابقى اخدك معايا نشتري. بصي دي عاوزه قوه اعصاب يا جماعه، انا متاكده انكم بتقولوا كده. ولذلك هرجع واقول ابتدي معاها من الصفر، مفيش شخصيتين زي بعض، كميتك غير كميتها، هي مرات ابنك وحبيبته وام ولاده، وهي ام احفاده، وانتي جدتهم سلمتي ابنك ليها وسبتيهم يعيشوا حياتهم. عيشي بقى حياتك بهدوء بوقار بشياكة بتبقي هانم كده. اقول لكم ايه، اتصبحوا بالخير، وان شاء الله لنا الحلقة الجاية او القعدة الجاية او الدردشة الجاية هتكون ازاي تحبي نفسك. على فكرة جزء من حبك لنفسك في معاملتك لمرات ابنك دي. اقول لكم ايه، باي باي.